عبء تاني. انا بقول الموضوع يا جماعه اختياري، انا ما شرطتش على حد. انت ممكن يعني غير متوفر الموضوع خلاص. طيب هندخل في موضوع تاني، ممكن يكون حد من ربعك، حد مهندس من الشباب ربعك يجي معاك عادي. المهندسين ما شاء الله بشكل المواطنين في الدولة هنا ما شاء الله يعني كفاءات عالية، يكون من العيلة أو يكون من الربع، هاتوا معاك، هاتوا معاك، يكون كفاءة، يكون ثقة. أو عين واحد إذا مش يعني إذا متوفر عندك الموضوع المادي، مش المبلغ مش كبير يعني، حاجة بسيطة، خليه يراجع الشغل، يتابعه، يبقى فيه زيارات موقعية، ويبقى كده زودنا الجهات الرقابية. وبعدين ما حدش يظن ان انا في كلامي ده ان انا بشكك في كفاءة حد، لا، هو سيستم بزيد عليه. زي ما مثلا واحد مقاول يقول طب انا هجيب عليه استشاري ليه؟ ما هو السيستم صحيح كده. صحيح طب سؤال. الاستشاري هجيب عليه البلدية ليه؟ هو سيستم. السيستم كل ما بنزود ال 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 الرقابة، الرقابة بتبقى احسن. نعم. ف يعني في الحلقة دي أنا بحاول أركز على إن في النقطة دي اللي هو ممثل المالك نقطة مهمة يا ريت تؤخذ بعين الاعتبار، وخصوصا في الحاجات كمان إيه الهاي ليفل، على أساس ما نشوفش برضو. يعني خلي بالك أستاذ قاسم، إحنا بنعمل إيه؟ بنركز على الحاجات السلبية، الإيجابيات كتير. صحيح. احنا بس يعني احنا عايزين نركز على الحاجات السلبيه اللي بحيث ما نوصلش لاي اخطاء. مش جايين نقول الايجابيات، ايجابيات كتيره والحمد لله. نعم. النسبه دي احنا عايزين نقللها. تمام. فبنتكلم في ان احنا عايزين نوصل الموضوع ده والكفاءات. مش عايزين نشوف ناس بتشتكي في المحاكم، مش عايزين ناس بتروح تشتكي في البلديه، مش عايزين ناس على في المواقع اللي احنا بنشوفها، يعني مش عايزين نشوف مقاولين هربت من البلد وبيشتكي منها. دي كل اللي احنا بنقوله ده عشان ما يحصلش اللي موجود وبنسبة معينة، ومش عايزين النسبة دي كمان تزيد، لا، عايزين نثبتها الأول وبعدين النسبة تقل. هي أتوقع بتنطلق من المالك من البداية من خياراته، نعم. بحيث أنه يعرف كيف بده يختار ومين بده يختار ومين حيأمن على المبنى تبعه من قبل كاستشاري أو مقاول. بدنا نحاول بنرجع حكينا فيها بالماضي، كيف ممكن يجي يختار المقاول الصح والاستشاري الصح كمالك مبتدئ جديد، ومع العلم أنه في عنا خيارات واسعة أمامه من مقاولين أو استشاريين، بحيث أنه ما يقع بأي مطب لا سمح الله بالمستقبل. اختياره المقاول أول حاجة بيبقى مقاول أولا حسن السمعة. أنا ما دخلتش في أي شغل دلوقتي، حسن السمعة، وسهل قوي هنا في البلد إنك تعرف المقاول اللي هو نفذ مشاريع سمعته جيدة، يعني ما عملش أي خطأ خاص بالسمعة، ما سرقش، أيوة، ما خدش حق مش حقه. نحن عم نحكي دي أول حاجة. هون عم بتحكيني أنت بوضوح تام، يعني بوضوح ما تام. عم نجامل هو نحن. يعني أنت عايز تحدد واحد دلوقتي ما فيهاش مجاملات دي. نعم. أنا هتيجي واحد مثلا ربعك يعرف مقاول جيد، أوكي خلاص، سمعته. نعم. القوة، قوة المقاول في تصنيف في البلدية، في تصنيف في البلدية، في تصنيف درجة كذا، درجة كذا، درجة كذا. بياخد مثلا واحد بياخد أرضي أول بس، واحد بياخد بناية قوية. تصنيف يعني البلدية نفسه مصنفة بناء عن قوته، يعني مش هو بيدعي إن أنا قوي. نعم. لا، ده أوراق مقدمة من عدد المهندسين اللي عنده، من عدد المحاسبين، من الميزانية السنوية بتاعته، من المعدات بتاعته، من الحسابات البنكية بتاعته، وبالتالي عليها بياخد تصنيف من البلدية. دي مش محتاجة يعني حاجة إن غير إن أنا باخد الورقة الشهادة بتاعتك وريني التصنيف بتاعك ويكون ساري المفعول. فدي التأكد منها مهم قوي يعني. ده بالنسبة للمقاول. نعم. بالنسبة للمقاول. ويعني بعد كده بندخل في منطقة برضو عايزين نعلي المقاول والاستشاري، هنقولها بعد بس عشان ما ندخلش في موضوعين مع بعض. الحاجة التانية الاستشاري
برضو حسن السمعة، وعنده يعني المهندسين أو فريق العمل فريق كامل متكافئ تحت إيد خبير، مثلا مهندس تنفيذ كبير. يعني احنا بنقول مثلا ايه دايما مش أقل من 15 سنة مهندس. طيب حاجة صعبة، صعبة فعلا صعبة. صح. طيب أنا على الأقل أجيب مدير مشروعات للاستشاري وعنده شباب، عنده 5، عنده 10، عنده 2، عنده 3، بيبقى هو الأساسيات بيشيك عليها وراهم، ودايما يغذيهم بالمعلومات. لأن طبعا شيء طبيعي إن الشاب ما تخلقش بخبرة، الخبرة بتيجي مع السنين. نعم. فإحنا بنثبت الموضوع ده بأن يكون عنده مدير مشروعات، مدير مشروعات للتنفيذ كفء، يكون عنده مدير في التصميم المعماري، أو نفس المهندس أو المهندسة الموجودة عنده يعني عندها خبرة كافية علشان إخراج يعني التنفيذات والديزاينات الصح، ويكونش في أخطاء في المخططات كمان ديا. والتصميم يعني عنده عنده جهات كتير، عنده جزء التصميم سواء المدني أو المعماري، ده عنده جزء، وجزء التنفيذ، والاثنين أقوى من بعض. يعني مش هقول لك إن ده المفروض يبقى أعلى من ده، لا. الشخص مالك الفيلا أو السكن عايز أحلى تصميم، أحلى تصميم فعلا بدون أخطاء. والتنفيذ سكن العمر. صحيح. يعني سكن العمر مين بتتعمل كم مرة السكن ده؟ يعني واحد غني ده موضوع تاني، غني بزيادة يعني. نعم. لكن الطبيعي كل واحد بيعمل سكن لنفسه واحد في حياته. صحيح. يعني يبقى في إشراف كويس عليه، إشراف جيد، إشراف قوي، إشراف والتنفيذ من المقاول على نفس الدرجة. أبو أحمد بيقول الإشراف أهم من التصميم. يعني خيارنا هون عندنا الإشراف. مين اللي بيقول كده؟ أحد جتني مسج. في واحد اسمه أبو أحمد يعني. نعم. طيب. فكإشراف يمكن نكون إنه خلصت التصاميم. خلاص إذا أنت أوكي، إذا أنت يعني خلاص التصميم عجبك خلاص. ما هو لا أصلا يا أبو أحمد في نقطة عايز أقولها لك برضو، إن يعني أنت واحد عامل فيلا فيها أخطاء كتيرة في التصميم ولا تكفي باحتياجات الشخص دي، أو الشكل مفرح، المبهج، التصميم معماري مفرح. كل ما تدخل الفيلا من سواء من خارج الفيو بتاعها من بره أو من داخل، شيء مبهج، شيء مفرح. وفي فيلا العكس تماما، بتجيب اكتئاب يعني من شكلها. بتبص تلاقي فيها أخطاء، إن المهندس المعماري ضيع مساحات كبيرة قوي كان ممكن يستفاد بها مالك الفيلا في سواء في كوريدورات، في سواء في دكتات، في سواء في أشياء كتيرة يعني ممكن تجنبها لاستغلال الفيلا أقصى استغلال. فهنحطها دي جانب. خلاص الشخص المالك وافق على التصميم ده وعجبه ومستريح نفسه نفسيا، فعلا التنفيذ بقى خلاص. التنفيذ إذا أنت بتنفذ حاجة وبتطلع في الآخر مش صحيحة، بالضبط زي موضوع إيه، إنك بتستلم عربية من الوكالة وبتروح تصلحها. صحيح. شيء تعيس، شيء يعني مش عايز أقول لك. بشوف شخص محبط مثلا، سواء يكون صديق ليا أو جاي لي يشتكي لي، أو في زيارات معينة المواقع بنشوفها، إحباط فوق الوصف. يعني الشخص حاسس إن في وزن على كتافه مش قادر يعبر عنه. بيته خربان، بيته مش مظبوط ولسه جديد، المفروض بيفرح بيه. صحيح. فالاتنين مهمين والتنفيذ مهم طبعا. تمام. أعزائي المتابعين نرجع لكم بعد الفاصل، خليكم. أعزائنا المستمعين رجعنا لكم بساعة مع شمس البوادي، وضيفي اليوم المهندس طارق أسدية من التوكل لمقاولات البناء، وحيكملنا عن موضوع الإشراف. معك باشمهندس. أيوة. تفضل.
هو زي ما بنكمل ان احنا بنقول الاشراف، المهندس المشرف امكانياته تبقى خبره عاليه. طيب مفيش قادر اجيب 15 سنه المينيموم اللي انا بقول عليها، لان انا اصلا المفروض انا استشاري يعني بيستشاروني، فالمفروض انا ابقى 15 سنه فوق. طيب مع التكلفه مع يبقى الاستشاري ممكن يجيب مهندس مدير مشروعات بتاعه في التنفيذ فوق ال 15 سنه، ومعاه شباب على طول بيدعمهم ومتواجد في المواقع خصوصا في النقط الحساسه وبيدعمهم بالمعلومات، بحيث ان يبقى الموضوع ماشي سجال كويس مفيش اي مشاكل فيه. تمام. تمام. بالنسبة للأهم، بالبداية عندنا نحن بدينا خلينا نقول بدينا بالمقاول بالبناء. في عندي إذا بنرجع قبل شوي حكينا عن موضوع الرطوبة، شو ممكن احنا نتخذ إجراءات أثناء القواعد بحيث أنه نمنع الرطوبة بالمستقبل وما تسبب لي رطوبة بجسور الأرضية أو بالجدران؟ رقم واحد طبعا ان انا في استخدام الحديد بطمن ان الحديد نوعيته جيدة حسب المكتوب في المواصفات. رقم اتنين اثناء التنفيذ سرعة التنفيذ اثناء المشروع ما يبقاش واحد، يعني انا شفت بعض الاسقف بتقعد مثلا او الاعمدة متروكة في الطلق الهواء كده وبدون حتى تغطية لمدة شهرين ثلاثة. في مشكلة، كان في مشكلة مثلا المقاول شرد او هرب، حصل مشكله في بيصلحوا في مخططات بيعملوا اي حاجه، يعني سرعه تنفيذ ما يبقاش الحديد مكشوف فتره طويله، اتباع المواصفات الفنيه في استخدام الحديد دهيا، نوعيه بعد الصب وانواع الكيورنج والكلام ده عشان ما يحصلش تشققات برضو من نوعيه تانية، استخدام النسب الصحيحه في الخرسانات ديا، التأكد أثناء التنفيذ وقبل صب يعني عملية الكاستنج إن التمديدات الكهربائية والميكانيكية والصحية ما تكونش تعوق الخرسانة للوصول لجميع أماكنها. ساعات بتلاقي أماكن تدفق رهيب من البيبات والمواسير داخل الجسور البيمات الكاميرات اللي فوق في السقف، بحيث ان لما بتصب خرسانه بيطلع جزء خالي تماما، فيجب توزيعها بشكل معين. ف يعني معلش هو السؤال في حد ذاته سهل لكن الإجابة عليه صعبة لأنها طويلة، محتاجة إيه اللي نقدر إيه اللي نقدر نظبطه مع المقاول، إيه اللي نظبطه مع الاستشاري، إيه اللي نظبطه مع ممثل المالك إذا ما كان موجود، إيه البلدية، يعني الجزء ده يعني كله عايز اعتنا مع بعضه. شوف هقول حاجة عشان إيه نقول إيه خلاصة زبدة، ما يبقاش فيه تشتيت كلام كتير، اصل ده هيعمل اصل ده مش خلينا نتكلم في اول حاجه وضع قايم بنفس الطريقه الموجوده في السيستم الموجود في الدوله، وضع قايم. يبقى انا بختار مقاول جيد، استشاري جيد، ممثل مالك وانا بشدد عليه، ويمكن دي حاجه ناس ما سمعتهاش كتير بشدد عليها بشكل مش طبيعي، ممثل مالك خبرة قوية، بحيث ان المجموعة دي كلها تقوم بأداء أفضل أداء. مقاول جيد، استشاري جيد، ممثل مالك جيد، تنتهي الموضوع. عايزين نطور يبقى هنعمل من جهة البلدية هنعلي في التصنيفات، هنعلي في الطلبات سواء المقاول أو الاستشاري، وما يخافوش الاستشاري او المقاولين يقول لك طب انت كده احنا بالعكس، ده انت مثلا في 200 مكتب استشاري او في 200 شركه مقاولات مثلا هيتصفوا مثلا ل100، هيجي لك شغل اكتر وتغطي مصروفاتك، ما تخافش، يمكن باسعار احسن وباسعار احسن. ما يبقاش كل من فتح شركه مقاولات او استشاري، وبالذات شركه المقاولات واحد مع 2 3 كده من العمالة وليس فنية ومهندس ضعيف الخبرة ويلا افتح شركة مقاولات.
واخد ترخيص اضعف ترخيص اللي هو G+1 من البلديه، وهو معظم الفيلات في G+1. صحيح. فيعني يعني يبقى اي هو شخص خدها ممكن اضعف واحد. ياخذ يعني ممكن اي شخص آه. ياخذ اي شيء، وخاصة المطروح امامنا اللي هو الفلل. يعني يعني زي ما تقول خد مني وما ترجعش ورايا بقى في نهايه الكلام، يعني ان السمعه الجيده، الخبره الجيده، يعني يجب التشديد عليها في الفتره الجايه دي فعلا. فتره للتطوير. نعم. فتره لتطوير السيستم كويس. محدش يقول هو انا السيستم كويس بيعمل فيه في دول اوروبا. نعم. عايزه يتماشى مع الظروف اللي موجوده في الدوله هنا. زي ما انا حكيت ان ما عندهمش واحد هناك من جنسيه اخرى وبيسافر بيهرب مثلا. انا عندي ظروف تانية، طب اعمل ايه عشان اتمكن؟ انا عندي بدخل مكاتب استشاريه فيها استكمال مشاريع كتير جدا. طب ايه سبب الاستكمال؟ ما بين مشاكل او ناس هربت بره البلد. الضحيه مين؟ الضحيه اول واحد في المقام الاول المالك. تمام. مهما يمكن هو الحق عليه بعد انه خياره ما كان صحيح من البداية. طيب انا هقول حاجه دلوقتي. انا كمالك هحط نفسي مكانه، عايز اقل سعر، انبسطت بالسعر ده، فرحت بالسعر ده. الشروط والمواصفات في الدوله بتقول ان المقاول ده يقدر ينفذ، خلاص يقدر ينفذ. والاستشاري دي فانا قلت مع الظروف دي انا ايه اما ضفت ممثل مالك بقول لك ايه، انا ماشي مع الظروف. يعني انا مش هقول حاجه ايه عقبال ما يتنظم قوانين للتطوير. انا ماشي مع الظروف دلوقتي، انا ماشي لك مع الجو. ليه؟ لان انا تقدر تقول بأرخ الفتره من سنه 91 لغايه دلوقتي الوقت اللي احنا فيها 2022. فبالتالي انا بقول لك متماشي مع الظروف، مش بعقد الدنيا. خلاص انت جيب ممثل مالك زياده رقابيه، معكش فلوس هات حد من صديق او ربع. طيب ما فيش ناس خبره كافيه او عددهم قليل، نعمل دورات تدريبيه للمواطنين دوله الامارات. ليه نقول عليها مثلا ايه من مطبخ المقاول؟ ايوه. من مطبخ المقاول. يعني هنبتدي نقول الدورات دي نشرح ونعلي الكفاءات بتاعتهم بحيث ان هم برضو يقدروا يخدموا ربعهم بالمجان. لانك لو هتجيب واحد تاني ممكن يكون واخد منك. والمبلغ يا جماعه زي اول حاجه، بس المبالغ مش زي ما انتم فاكرين. واحد بيصرف على فيلا 1,000,000 درهم مينيمم مثلا، مش هيستخسر فيها اشياء بسيطه. نعم. بس رجاء يكون ممثل المالك بقى اختياره هو، من سواء عدد ما تجيبش بقى انت اللي هتجيبه. واحد يكون خبره قويه، واحد يكون سمعته. وهو انت عندك المشكله في ايه؟ في حكايه مثلا اللي انا بقول السمعه. وهو ممكن يكون واحد زي ما كل شغلانه فيها الكويس والوحش. ممكن تلاقي مهندس سمعته وحشه، سواء مقاول او استشاري، عادي. في كل الوظائف اللي في الدنيا فيها كده. فحط لي الرقابه قويه عشان تاخد بيها. طيب انت ضفت استشاري تاني؟ ضفت استشاري تاني عادي. انا ساعات بروح لدكتور بيديني التشخيص بتاعه، بروح لدكتور تاني وتالت عشان اطمن. مش عيب. وعمري في حياتي ما قلت ان انا رحت للدكتور ده ان الدكتور ده مخطئ او تعبان. لا، تشخيصه حسب الحاجات اللي عنده اشخص كده. ممكن اروح لاثنين، ممكن اروح لثلاثه، فعادي. فانا رفعت الجهه الرقابيه. زي ما في مثلا في جهه في مصر اسمها الرقابه الاداريه، دي بتراقب على جميع المباني القائمه في الدوله. ما فيش حد يقدر يقول ليه حد بيراقب عليا. ده سيستم قوي. تمام. بس طيب هون بالبداية استشاري والموقع ماشي، أنا أجيب له واحد يجي يشرف بنص الموقع أو ببدايته. يمكن بالبداية أو أثناء يعني من البداية يكونوا في اتفاق عن توقيع العقود، لكن إنه أنا أدخل شخص كممثل مالك بمنتصف المشروع أو بربعه، هون ممكن يكون في حساسيات. هو صح، عندك حق قاسم. بص دي بتحصل حساسية فعلا، بس بتلاقي ايه المالك حس وشعر ان في مشاكل ابتدت تكتر، مش قادر يسيطر عليها،
الاستشاري مش قادر يسيطر عليها، لحق دي. يا جماعه ممثل المالك مش جاي يتخانق او يلعب مباراه في الملاكمه او البوكس، لا، ده شخص منسق، شخص منسق بس مش اكتر، والنيه صافيه عند الاطراف كلها، المقاول والاستشاري. فهو اذا جه من المنتصف، اول حاجه هنقولها اللي اتنفذ خلاص مش هيقدر يتكلم فيه، لكن هي على الجديد ويتكلم فيه، وهيتكلم فيه بصفه ان هو يا سيدي. انا اقول لك حاجه، افرض في بعض الملاك مثلا في راس الخيمه هنا مقيمين في ابو ظبي، مش فاضي، مش موضوع كمان صح. دي بيخلي واحد بداله بيشوف ويعمل ويشوف كمان جوه الموقع، بيشوف الماتيريال. يعني انا عايز اسالك مثلا سؤال، بيشوف الماتيريال، بيشيك على الماتيريال، بيشيك على مثلا قطاعات، مثلا في حاجات صعب تفهمها شويه، يفهم واحد خبير شويه، قطاعات الومنيوم، في واحد مثلا اعمال العزل، في شركات بتشتغل في العوازل، بتبص تلاقيها نفس الشركات، وتلاقي مثلا الاسعار فيها جاب كبيره قوي، اختلاف تفاوت. كبير قوي. طب هو بيعمل ليه كده؟ ما هو التاني اللي بيشتغل ده اكيد ما بيخسرش، لكن جايب مواد مش تبع، مش يعني مش تحت المواصفات. طيب هذه مش مفروض تكون وظيفة الاستشاري؟ وظيفه الاستشاري، بس انا بقول جهه رقابيه اخرى، عين على عين، استشاري مثلا مع عده مشاريع كتيره مثلا، عنده وقت اقل، الممثل المالك متفرغ للفيلا دي، اكني انا المالك بداله في الفيلا دي بتاعتي، عنده خبره قد تكون اقل، ودي شفناها كتير قوي. يعني في بعض المكاتب الاستشاريه خبرتها ضعيفه، اديله قطاع مثلا زي ما انت قلت في الالومنيوم، تقول له مش عارف ده قطاع امبريلا، هاف امبريلا، مش عارف الوزن بتاعه، مش عارف ده هل شركة الغرير المصنعة ولا إلكو ولا وأسئلة واستفسارات، مديله أشياء في القطاعات مثلا في العوازل، في المواد نفسها، في الأبواب الخشبية، الخبرة نفسها مش عايز أقول لك محدودة، عادي، ما فيش أي مشكلة يا جماعة، ما فيش أي مشكلة، بنساعد بعض، بنساعد بعض، بالعكس بعد كده بتتنقل الخبرات دي، بتتنقل للمقاول، الشخص الممثل المالي اذا جاي قوي، بتبص تلاقي في الدوله بتتنقل الخبرات، بتتنقل الاستشاري الخبره بتزيد عنده، بتتنقل للمقاول الخبره، ده افترضنا حسن النيه، نعم حسن نعم، أكيد أكيد، دائما حسن النية هو بالبداية مفترضين هنا موجود. أكيد. فالامور كلها بتبقى طيبه، يعني ما فيش اي مشاكل، وما تزعلش منها. انا زدت لك حاجه، وعلى فكره انا مش مخترعها، دي موجوده من قدم ومن يعني هوني بنرجع نأكد إنه يفضل تكون عند بداية المشروع، احسن بحيث احسن إنه حتى الاستشاري يعرف إنه في شخص بده يكون موجود معه بيمثل المالك، عم بيحكي يعني المالك هون صارت ممكن يطلب المالك أحيانا طلبات غير قابلة للتنفيذ، ويمكن يعني بدون علمه إنه بدها تتعارض مع شيء معين آخر. فهون إذا بيجي بكملها أنا يكون في عنده من قبله شخص ممثل له أكاديمي، فهون النقاش صار بين مهندس ومهندس، ومهندس، بالظبط بالظبط، ومن البداية بتكون الأمور كلها واضحة واضحه جدا. وصريحة. وانا ولو تلاحظ انا بسطت لك الموضوع، مثلا لو انت حطينا العقده كلها في المادي وهي ما لهاش، يعني يا جماعه القيم رمزيه، بس انا عايز اقول لك، وقلنا ان ممكن من الربع، قلنا ممكن من العيله، من العيله كل واحد ما شاء الله. دلوقتي لو تعرف عدد الموظفين، عدد المهندسين في راس الخيمه، المواطنين، مش هتصدق بالعدد، عدد كبير، نعم عادي نعم عادي أكيد. استخدمهم. تم. هون المفروض يكون مهندس، يعني ما يكون والله بس صاحب خبرة، لأنه ممكن لا هون أنا يلخبط لي الأمور لا بالموقع معلش، أنا هون. مهندس وصاحب خبره، نعم. معلش، مهندس فقط يبقى انا معلش ممكن، ما استفدنا شيء، عرقلنا بالعكس ده العمل هون. ممكن إن الجهه التانية دي يتعارض معاها نتيجه قله خبرته. نعم. يكون واحد مثلا احنا 2022 او 2023 داخلين فيها، وخريج السنه دي، وطلع اسمه مهندس، صح؟ أكيد. معاك، بس لسه يبتدي يمشي في المشوار الطويل بتاعه. وكمان خلي بالك كمان في نقطه، يكون مهندس مدني، مش مهندس إشراف. مدني، آه. خدت بالك، مش معماري. طيب عندي أحد الأسئلة، ممكن كيف بدي أعرف أنا كمالك إنه المهندس المشرف عندي هو معماري أو مدني؟ هل بيحق لي أسأل؟ طبعا أسأل المكتب الاستشاري؟ ده هو اساله هو شخصيا، عادي.
اسال المهندس نفسه، قول له انت معماري ولا مدني؟ معماري ده معظم شغلهم بيبقوا في احسن المكتب، نعم، اللي هو كان عم بيقوم الديزاين، تمام. الكلام ده هو. لكن بعضهم نزل المواقع وعنده باع طويل، بس مش هيبقى في الانشائي، انشائي الهيكل، انشائي هيبقى مش انا بضعف منه، ولكن ما درسوش. مش أيوة. اكتر. زي ما انا كده اما اجي اشتغل الشغل بتاعه هجد صعوبة قوية لان انا ما درستش الشغل بتاعه. هوني انا شكلي بلاحظ يمكن في هوني علاقة يمكن بين الاستشاري، بين المهندس المدني والمعماري، ممكن كيف بنحس علاقتهم بالموقع؟ لا، العلاقة جيدة جدا، كل أصدقائنا وأصحابنا. لا العلاقة جيدة جدا وما فيهاش أي يعني تضارب، كل واحد أبدا، بمجال وكل عمله. واحد، وبالعكس يعني أنا ده بيساعدني وأنا بساعده، ومحدش يعني في قلت لك مهندسين معماريين لهم باع طويل، أنا قلت لك صحيح، أنا بس بشتغل بالمواقع. في الإنشائي الخلفية العلمية مش عنده، يمكن الخلفية الميدانية موجودة، لكن احنا واخدين ايه الفرق بين المهندس والمراقب؟ ايه؟ ان المراقب عنده خلفيه ميدانيه وما عندوش خلفيه علميه. ايوه. فبالتالي انا عايز اقول ايه، المهندس، العلاقه بين المهندس المعماري والمهندس المدني علاقه طيبه. وبالمناسبه يعني انا عندي بنت مهندسه معماريه وعندي بنت مهندسه مدنيه، ما شاء الله، و24 ساعه بيتخانقوا مع بعض. بنرجع مهندس مدني ومعماري. نرجع. فالمفروض انه اتاكد انا الاستشاري المهندس اللي موجود عندي بالموقع على خبرة تامة باللي عم بيحصل بالموقع، في حال أي خطأ صار عندي مباشرة نعالجه، بحيث أنه ما نجي تخيل عم نشتغل بالدفان بالقواعد وما يعني قصرنا بالعزل فرضا مثلا للمستقبل. أنا في عندي مشكلة كبيرة وأنت بتلاحظها بالصيانة. لا ده مشكلة، هتبقى مشكلة. يعني أديك مثلا عملية عزل القواعد مثلا والأساسات اللي أنت مش شايفها بعينك وخلاص اتدفنت، بتأثر في عمر المبنى، وخصوصا في أماكن كمان فيها المياه الجوفية، منطقة مثلا هنا جلفار والرمس مش طبيعي. أنت الأساسات بايتة أقول لك نعسانة في المية 24 ساعة. نعم. فأنت مش عازلها صح ومش عازلها بالمواصفات يعني، ومش شايف أنت دفنت خلاص. وواحد معلش عفوا جه ما عندوش ضمير وعامل حاجة سودة برايمر بس. نعم. فلا ما استفدنا أي شيء. انا عايز اقول حاجه كمان، ما هو قوه كمان الاستشاري والمقاول، هتلاقي مقاولين الباطن اللي معاه كفاءات عاليه. صح. ودي برضو نقطه في منتهى الاهميه. يعني انت لما تلاقي مقاول باطن شغال مثلا دهانات، وجايب واحد انت عندك مثلا ضمان في الدهانات 5 سنوات، والراجل يعني اقول لك ايه، بعد سنه ما كملش الاصباغ، ما كملتش. طيب هون أنا ممكن أهتدي من البداية إنه إذا السعر عندي أنا مريح أو منطقي، فالمقاول قوي وراح يكمل، والاستشاري أيضا ماخذ حقه ومرتاح بالتعامل وماشي. مقاولين الباطن بالتالي عم بيكونوا أقوياء، فعم بيكملوا عندي المشروع. فهم لقيها أنا كل متكامل، وبنرجع بالأساس للسعر، إنه السعر في حال كان غير مناسب فحتما ما راح ناخذ نحن منتج بالكيفية اللي طالبينها. كلام صح جدا، صح جدا. يعني وهو زي ما بقول ايه، مربط الفرس، وهو الاساس، وهو كل شيء، لكن لا يطبق. طيب انا جاي من اخر الدنيا وبتكلم هنا وعاملين الحلقة. نعم. تمام. عايز اوصل لحل عملي، خلاص واحد شخص مالك عجبه السعر ده، بل بالعكس ده هو جايب السعر ده، يمكن الاستشاري عامل مثلا التندر او المناقصة، وهو مثلا السعر مثلا 1,000,000 وهو جايب واحد ب800,000 مثلا. انا وصلت المرحلة، انا دلوقتي في وضع خلاص، يعني قدامك وضع يعني في عندي بوادر نفذ انه بقى. لا ما انت مش هتقول له بقى ايه، ما تزود واحد 200,000، لا ده كان انا بقول مثلا عفوا يعني بقول هات ممثل مالك مثلا سي 10,000 مثلا،
فتيجي تقول له زود 200,000. خلاص، هو انت دلوقتي عندك امر واقع قدامك، حاله موجوده دلوقتي بين مقاولين سواء كفء او غير كفء. لا انا بتكلم غير على غير كفء. عندك مقاول غير كفء، وعندك استشاري او مثلا نسبته ضعيفه، يعني مش لازم 100%، يعني نسبته ضعيفه، واستشاري نسبته ضعيفه، والمالك يا عيني ابتلى بيهم نتيجه عدم خبرته ونتيجه حسن نيته والكلام ده. خلاص امر واقع، مع ان انا ثبت عليهم واحد رقيب، زي ما بقول لك رقيب عليهم، عيون ساهره عليهم. خدت بالك؟ تعالى بص برضو في شيء تاني اثناء التنفيذ، حتى بالنسبه للاستشاريين الاقوياء. هو الاستشاري المفروض ان يتواجد جوه الفيلا لمده قد ايه؟ فيلا محدوده، يعني هو ده رسمي، انا بكلمك شغل رسمي. ها احد الاسئله اللي يعني مطرحنا. يعني شغل رسمي. هو مش هيبات هناك. قعد قد ايه؟ قعد نص ساعه، قعد ربع ساعه، خلصت الموضوع. طيب. والمقاول شغال من 8 ل 12 ساعه، المقاولين شغالين كده. فالفترات دي كلها المتباعده دي مين بيغطيها؟ نعم. يعني هل بيلحق بنص ساعة انه يقدر يلم بكل اللي صاير بالموقع خلال بين زيارته القديمة؟ لا لا طيب. لا، هون ما انا بقول لك عندي في منظومه عندنا متواجده يجب تطويرها، والحلول موجوده على فكره. يعني مثلا نشر مراقبين مثلا في المكتب الاستشاري نفسه. انا ما قلتش مهندسين، مراقبين في المكاتب الاستشاريه والبلديات بيغطوا فتره تانية. رقابات من نوع تانية بقى. رقابات ايه؟ بشوف كيورينج، خدت بالك؟ بشوف حاجات بقى ايه كده، بشوف انواع المورده، مثلا الرمل المورد للموقع، خدت بالك؟ بعمل حاجات كده احنا بالمصري بنقول عليها ايه؟ عصافير. يعني ايه؟ معلش، يعني إيه؟ ناس بتقعد ايه؟ بنشرهم، وعلى على ايه؟ يبقى يحس ان المقاول على فترات موجوده ممكن في اي حد يطب عليا. يعني بالدوائر الرسمية في شيء اسمه المراجع السري او ما شابه، انه تكون يعني فايت عم بيشيك على الموقع بشكل عادي، يعني مش معروف من وين هو، بس ما بدنا اياه نحن يجي يشتغل عصفورة. ايوه. لا أنا هو مين؟ صراحة ضد لا هو بص، هو العصفوره دي، بص العصفوره، هو انت فاكر واحد هيشتغل متخفي؟ لا، هو هيجي، وبالتالي المراقبين دول بينفعوا اولا تعيينهم بيبقوا رواتب ارخص. يعني انا اقول لحضرتك حاجه، معلش، ممكن يكون واضح هو، يعني ليش على مستوى الدوله كان في فتره معينه اثناء التنفيذ سعاده وكيل الوزاره، كان زمان اسمها وزاره الاشغال العامه، دلوقتي بقى وزاره الطاقه والبنيه التحتيه. بيبعت من قبله مهندسين يشيكوا ويجوا المواقع الساعة 7 صباحا، وكان سعادته في الموقع بنفسه في بعض الأوقات. يعني أنا مرة سعادة وكيل الوزارة إبراهيم لوتة في شعم في الورشة البحرية جالي الساعة 7 الصبح. يعني حاجة جميلة، شخص نعم. وكان برضه ساعات وكيل الوزراء الشمسي برضه نفس الحكايه. فعايز اقول لك بس، ومراقبين من جهتهم، بس مش كلمه عصفور مستخبي، لا ده جاي. انتوا الدوام اجى مهندس وزاره هنا، ايه اللي في الموقع ده، ايه ده، وشخص على معرفه تامه. هو خبير، يمكن يكون مش ما معه شهاده الهندسي، لكن انه في عنده خبره. نعم. شايف في اخطاء هنا بيشوفها، بيعرفها، بيدخل الموقع. دايما الناس الميدانيين في المواقع بسهوله جدا بيكتشفوا الاخطاء، وبتبان جدا، خصوصا بقول لك الانسان الميدانيين. ففي طرق للتطوير، في طرق لرفع كفاءه الناس الموجوده، خدت بالك؟ نعم. دي من التوصيات. تمام. هو المقصد انه نحن بدنا في حال مشكله حصلت معي او في مواصفه ما تنفذت بالتحديد، انه مباشره يتم العلاج وتتنفذ بالطريقه الصح. ما تنفذتش غلط واقول خلاص هتستخبى او مضطرين، لان امر واقع. لان الاصل خلي بالك، اذا زي ما انت قلت كده اتنفذت خطا، يبقى تعالى مثلا في هيكل هكسر سقف، هكسر عمدان، مستحيل. شيء يعني فعلا صعب جدا. واحد نفذ طبقه عازله غلط وحط فوقيها البلاط التايلز فوق، طب هيعمل ايه؟ ما هي بعد فتره الامطار هتيجي، هنشيل التايلز كله، هنعمل ايه؟ ونشيل بعدها الطبقه العازله، وهنشيل الفوم، وهنشيل
مش عارف بالظبط هيحصل ازاي. فلازم احنا كل الكلام ده بنقوله ايه؟ ان احنا نلحق الخطأ قبل حدوثه. نعم. ما بنقولش ويصير اكتر من في كده. توعية. توعية. يعني نحن هلق حكيت عن الأسطح، ما بالك بالقواعد اللي ممكن لا سمح الله انه يصير في يعني استهانة فيها بشكل فظيع. نعم. بشكل فظيع، بشكل ان انت تبص تلاقي الناس بتخلص بسرعة واقلب وادفن ادفن القتيل. نعم، ما هو اسمه دفان. عم ندفن نحن. وبتدفن عم ندفن الجثة. مش فالمفروض انه يكون في عندي طبيب شرعي، خلينا نقول هون، اي والله اللي فعلا. يجي يكشف الجثة بالظبط قبل ما تدفن. قبل ما تدفن الحاجة تتصلح. ما هنا خطأ التنفيذ هو يعني وارد يصير في عندي عادي جدا جدا. موضوع. بقول لك معلش عفوا، انا مثلا انت سألتني انت شخصيا بتقع في خطأ كتير وارد اللي كتير. وانا بقول لك يا جماعه، هو احنا بنقول بنسلط الجماعه على، احنا بنقول الاشياء السلبيه اللي فينا اللي بنحاول نطورها. صحيح. يعني هل تخش ان واحد مواطن يجي لي يقول لي تعالى السقف المستعار كامل في الصاله طايح على الارض، والحمد لله الحمد لله ان ما كانش في حد. طيب طايح ليه؟ تثبيت الانجل الزوايا اللي فيه دي متثبته على البلاستر. متثبته على البلاستر، فطبعا البراغي كلها طاحت. خدت بالك؟ واحد قبل كده، ودي كانت قصه مشهوره قوي على فكره في الرمس، واحد ان بنته اتحرقت بالميه المغليه من سخان، الهوك بتاعه ضعيف، نزل السخان بالميه السخنه اللي فيه. اي أيوة والله. دي كانت قصه معروفه قوي، واتنشرت في الجريده في منطقه الرمس. والله لك بالنسبه للموضوع بالتحديد الهيتر، يعني انا بلاحظه بكل البيوت صاير مباشره فوق مكان الاستحمام. يا ريت حلو. ينتقل حلو من هذا المكان. وده فعلا بيتنفذ دلوقتي، بيعملوا سنترال هيتر في الاسطح. نعم. في الاسطح دلوقتي، واولا بيوفر الشخص المالك ما شاء الله في الماده، وفي نفس الوقت زي ما انت قلت بيتشال ونخلص من الحاجات دي. كالموضوع اللي احنا بنقول يعني عليه يتركب بمكان بيكون في السطح دلوقتي، يا على السطح يا اما لاقيه مكان شمسية، مخفي. طاقة شمسية مخفي تكرم بالحمام، انه بعيد عن الاماكن الحساسه. يعني تخيل بالزبط. واحد لا سمح الله عم بيستحم، يعني انا اليوم انتبهت له انه بالفعل فوق مكان الاستحمام، فهذا بالضبط يعني نشان، يعني منشن منشنين. فهذه انا بجي بعدها خطر على وفعلا بص تلاقي ان واحد يعني يقول هو الواحد يا جماعه حافظ مش فاهم ولا ايه بالظبط؟ يعني فعلا انت منشن، يعني بقول نشنت يا فالح. هو في ايه بالظبط؟ فهون الموضوع انه لازم كل يوم في شيء جديد عم بينزل، كل شيء عم بيتطور. هو التطوير في الموضوع ده. نعم. استخدام السولار هيتر ده فوق في السطح فوق خالص. نعم. السطح ده انا في رايي الشخصي اجمل حاجه وبفايدتين. اولا بتوفر صحيح قيمه الكهرباء، ثانيا السيفتي. صحيح. وموضوع السيفتي بقى ده كمان حدث ولا حرج فيه. شو عندنا من السيفتي؟ ممكن السيفتي يعني انا زي ما قلت لك في قبل كده سقف مستعار وقع على شخص. طب انا هون اذا بدي احط الحق، انا بدي احط الحق على المالك. ليه؟ لانه هو يمكن استرخص، خلينا نقول. طب انا هقول لك حاجه، احنا ما بنتكلمش المتهم الاول عندي. هقول حاجه، اولا التنفيذ مقاول والاستشاري بينفذوا، لسه مش المالك اللي جايب الناس دي. اوكي برا عليك. حاجه تانية. نعم. تقصد مسترخص مقاول باطن. نعم. لان هو المشكله عارف ايه؟ البري نفسه بدل ما يتخش دريلات في الار سي او الخرسانه المسلحه، عامله في البلاستر بيستسهل. يعني هو جايب كل حاجه مظبوطه، لكن سرعه العمل عايز بسرعه يخلص. بيستهين هيك بارواح الاشخاص اللي موجودين بالمنزل. يعني شيء خطير هون. في حال لا سمح الله وقع صار الموضوع عندي جنائي. ساعات الكفر الخرساني في السقف زي ما انت بتقول كده مفيش كفر، بتبص تلاقي والله المتبقي بيقع بعد سنه او اتنين. انا بكلمك في مشاريع جديده حصله، شفنا فيها العجب. كل العجب في مشاريع الصيانه. يعني المفروض المشاريع دي ما ندخلهاش قبل 20 سنة، وبالعكس مشاريع قديمة كانت بتنفذ. يعني في مشروع مثلا في أذن، والله أنا بقيت أضرب كف على كف. مدرسة اسمها أهالي قطر، تقريبا دولة قطر منفذاها من 30-40 سنة، سقف مايل
المدرسة ما فيش ولا فيها كريك ولا شرخ. ايه الحلاوة دي؟ ايه التنفيذ الجميل ده؟ هو دايما بيصروا علي انه خاصة عملائنا الكبار بالعمر، انه المباني القديمة كانت تختلف عن اليوم. ما هو بعرف انا المفروض شو ان اللي حصل، بتكون بص، اقوى لا انا هقول لك حاجة. وامتن المفروض حاليا، المفروض، بس انت بتقوله كلامك صح، في مم. جزء صح، ان كان في ناس بتشتغل معاهم كانوا معدودين، فكانوا يثقوا فيهم من الربع، يعني من منطقة مثلا الرمز فيها المقاول ده، منطقة الجزيرة الحمراء فيها المقاول ده، منطقة غليلة فيها المقاول ده، فيثقوا فيه، وكان على فعلا حسن الظن. مع العلم لا في تكنولوجيا ولا في بالظبط. يعني مثلا اديك مثال، ما كانش فيه، كنا بيتصب الخرسانات يدوي، مم. دلوقتي كلها ريدي ميكس. نعم. فتطور مش طبيعي. لو تشوف دلوقتي المواصفات في دولة الإمارات العربية المتحدة إلى أي حد وصلت، نعم. لا لا، ده احنا كنا فين وبقينا فين. نعم، شيء خيالي اللي عم بيصير يعني اليوم. ده نعم. انا هقول لك، نعم. مش هقول لك اقدم من ده، انا هقول لك من 91 على الاقل، ارق لك الفتره دي كان فرق كبير. فين تراب الاحلال، فين حتى مستوى الاستشاريين ارتفع برضه. اكيد طبعا. مستوى طبعا. المعامل، طبعا. المختبرات اللي بتعمل لك دي، مستوى المعدات اختلف تماما في راس الخيمه. فاصبح الموضوع مختلف. ولكن زي ما انت بتقول، الكلمه بتاعتك برضو قلت لك فيها جزء مش صح، ان كانوا بيجيبوا مقاول عنده من المنطقه بتاعتهم، وكان عنده حسن ظن. نعم، وما كان في استشاري انا اتخيل بهذيك الفتره. كان في، بس لا كان يعني في مش آه بهالقوه اللي كان موجود او مش بالترتيب بالعدد اللي اليوم. الموجود. نعم. يعني ده احنا بنقول دلوقتي، ده احنا بنحسد في ارواحنا ونقول ايه، ده في استشاري لكل مواطن من كتر العدد. نعم. نضحك يعني، خد بالك، في مقاول لكل، لا، هو اصبح للاسف العدد مش بالكتره، العدد بالكواليتي، صحيح. بالكيفيه. صحيح. هي دور المالك عاد انه يتعب شوي ويفتش على الاشخاص الصح اللي بدهم يرافقوه. اتوقع سنة ونص او سنتين لحد ما ينتهي. من مضى الوقت بسرعة. بدنا كلمة أخيرة منك مهندس طارق. أنا بقول لأي مالك عقار أو فيلا أو مبنى أو سكني، ما تقلقش خالص، في موجود خبرات في راس الخيمة، استعين بيها. ما تصدعش راسك بالموضوع، تفتكر ان الموضوع كبير، الموضوع فيه اتعمل أكتر من سنين شغالين فيه، بس روح للجهات الصحيحة. صح. الخبرات موجودة، خبرات سواء وفدة أو وطنية موجودة. روح للمكان الصحيح، روح للمكان الصحيح. هون كاستشاري ومالك، كاستشاري ومقاول، بالإضافة مثل ما تفضلت أنه ممثل مالك يكون عم بيمثله. وأرجوك ارجعوا للقصة دي، وأنا بقول لك أنا مش مخترعها. صحيح. أنا مش هي مخترعها. موجودة. نعم. ارجعوا فيها، وزي ما أنت قلت ارجع لمقاول جيد، ارجع لاستشاري، دي هيطلع لك أحلى حاجة. ده احنا ساعات بنتفوق على روحنا اثناء التنفيذ، بنفرح من شكل الحاجه. صح. ده بيبتكر وده بيبتكر، بيطلع حاجات صح. تحفه. الناس عم تشتغل من تحفه، بيطلع من حاجات قلبها. مش متوقعها. بتبقى ساعات مخطط عامله في التنفيذ وفي الديكور نهائي، يعني بقولها لك بيطلع حاجات احلى من اللي انت متخيلها. ما شاء الله ويعطيكم العافية. كان معي المهندس طارق أسدي من التوكل لمقاولات البناء. أتمنى نكون قدمنا لكم حلقة مفيدة. نلتقي معكم بساعة مع شمس البوادي الأسبوع القادم يوم الاثنين الساعة 3 العصر. إلى اللقاء. اسمعها ولا تهتم، كلمة وصوت ونغم. راك اف